يا جماعة بعد غياب طويل عن الأعراس الإماراتية حأرجع لكم بهذا ال vlog. عندي اليوم تصوير لعرس إماراتي داخل مدينة العين. أول شيء ألف مبروك للعائلة، عائلة البلوشي العرس لهم، وخليكم معي خطوة بخطوة. أول شغلة رتبنا كاميراتنا، هي كاميرا مع رونان نطلع له فيديو كريمي اللي هو برومو للعرس، بالإضافة لكاميرا عبد الله كاميرا الفوتوغراف، لأنه مطلوب مننا فيديو برومو للعرس بالإضافة لألبوم صور للعريس. طبعا أهم شيء قبل ما بلش تصوير إني وازن الرونان، شلون بتحسوا عم يطقطق رقبته. هذا هو عريسنا، ان شاء الله الف مبروك لآل البلوشي. هلا بلشت الاجواء الاماراتيه، تعالوا شوفوا. وطبعا اهم شغله بدي اخبركم اياها انه شركة المناسبات المتميزة للافراح بادارة طبعا ابو محمد فخر، الكل اللي بيعرفه بمدينة العين، هو يلي منسق كل شيء بالعرس ما شاء الله. انا ملتهي بال vlog وعبد الله الله يعطيه الف عافية قاعد عم يصور الجماعة. يا سلام على الصور الجماعية. هات الكاميرا، انا بصور الكاميرا وانت صور بالجوال، لازم تطلع صوره احترافية مشان ما نتبهدل. يا سلام، شوفوا لي على الصورة شو حلوة. وهيك بنكون خلصنا انا وعبد الله. شو رايك بالعرس؟ والله عرس كثير حلو، ما بعرف شو بدي احكي، ما بعرف شو بدي احكي، هذا عن جد عرس جدا مميز. بدنا نبارك لآل البلوشي ولاهالي الامارات على هالعرس المميز، واكيد اذا عندكم عرس حابب اغطي لكم اياه علقوا لي بليس صورني. كان معكم ليس، سلام.